الإنسان لو ما بيعرف إنه رح ينتسى ما بيروح. أنا ما نسيت بيوم. هي حدا بجنن، أنيقة، حلوة. أنت بتعرف إنه بنتنا مو بس محتاجة أمها، هي كمان محتاجة أبوها. يا ريتني أب منيح. قلي أنت إمتى صرت خوان كل هالقد؟ معقول؟ هلأ أنا خاين؟ أنتو هون عيلتي الثانية، بعتبركم كلكم أخواتي، واضح مو؟ أما إذا بدرى إنه حدا خبى عني شي تفصيل حتى ولو كان صغير، الله شاهد علي هون بعتبره عدو إلي. شدة وبتمر ورح ترجعي تضحكي، رح ترجع حياتك أحلى من الأول. مزبوط. شو بك أنت؟ حاسس إنه قاعد مع طبيب نفسي؟ مو هيك، أنا آسف، مو قصدي زعلك.